الحزن وعيون حراس دمي عطيف لو عتب وجروح وإحساس علامات الحزن وعيون نعزي مراجعنا العظام ونعزي الأمة الإسلامية ونعزي قائدنا ومرجعنا الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف بهذا المصاب، ألا وهو مصابنا ببنت سيد الشهداء، طفلة سيد الشهداء السيدة رقية. هذه الطفلة التي تركت لوعة وأثر كبير في قلب سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه، وتركت الأثر الكبير واللوعة أيضا في قلوب أهل البيت وفي قلوب محبين أهل البيت. فنسأل الله سبحانه وتعالى بهذا المصاب أن يرزقنا الله سبحانه وتعالى زيارتها في الدنيا، وأن يرزقنا أيضا شفاعتها في الآخرة. اعذرني انصاب الحجار جبينك، لا تنتظرني بويا باربعينك. اعذرني الصاب الحجار جبينك، لا تنتظرني بويا باربعينك. يا حسين انا رقية بالشام ظل سبية، يا حسين انا رقية بالشام ظل سبية. لا تنتظرني بويا باربعينك، لا تنتظرني بويا باربعينك. نرفع تعازينا الى مقام صاحب العصر والزمان ومراجعنا العظام وإلى جميع شيعة أمير المؤمنين في جميع أنحاء العالم بذكرى استشهاد مولاتنا غريبة الشام السيدة رقية عزيزة الحسين عليها السلام، ونسأل الله تعالى أن يرزقنا زيارتها في الدنيا وشفاعتها في الآخرة بحق محمد وآل محمد، إنه سميع مجيب. يا ليل ارحل خليج العيد، أمد ايدي على راسك بلكت تقول اي تعالي يا رقية وتلزم اليد. بسم الله الرحمن الرحيم. خل الدموع الزاكيات تسيل فالقلب دام والمصاب جليل. سلام عليك يا ابنة الحسين الشهيد الذبيح العطشان المرمل بالدماء. السلام عليك يا مهضومة، السلام عليك يا مظلومة، السلام عليك يا محزونة، تنادي يا أبتاه من الذي خضبك بدمائك؟ يا أبتاه من الذي قطع وريدك؟ يا أبتاه من الذي أيتمني على صغر سني؟ يا أبتاه من اليتيمة حتى تكبر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على من تضافرت عليها المصائب والكروب وضاقت من النوائب ما تذوب منها القلوب. نعز العالم الإسلامي ومراجعنا العظام وصاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف والإمام الحسين عليه السلام بوفاة السيدة رقية عليها السلام. يا الجسمك غدا وصال رقية، ما درت بالخيل انداس بالخيل انداس. علامات الحزن وعيون حراس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا كعبة الأحزان، يا أم المصائب والرزايا، وعلى قلبك الصبور ولسانك الشكور، وساعد قلب زينب على سيدة رقية. نتقدم باسم آيات الحزن والعزاء بمناسبة وفاة السيدة رقية بنت ريحانة الإمام الحسين عليه السلام، ولا حرمنا الله زيارتك في الدنيا وشفاعتك في الآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رقية اسكبي الأحزان، أنت ثار الجراحات البعيدة، عظم الله جورنا وأجوركم والعالم الإسلامي ومراجعنا العظام وصاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف ذكرى وفاة السيدة رقية عليها السلام. ويجرح ويحسان تسدي الرأس أبوها تدمع العين
شافوا الهو قربت يمه حزينة وشبقت الراس وتشمه طشت شافوا الهو قربت يمه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ببالغ الحزن والأسى نرفع أسماء آيات العزاء والمواساة لمقام النبي نبي الله الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى صاحب العصر والزمان مولانا الحجة ابن الحسن المهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف، ومراجعنا العظام والأمة الإسلامية وشيعة أهل البيت عليهم السلام بذكرى وفاة السيدة رقية بنت الإمام الحسين عليه السلام. جعلنا الله وإياكم ممن ينال شفاعتها، ونسأل الله رب العالمين أن يرفع هذه الغمة عن هذه الأمة ببركة الصلاة على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رايح العالم جميل وراحل لا حبيل بيها ولا طاف كربلاء عالمي بلا شوك سيحق وما يأذوني ما حد يقل لي السبيع ويضرب يمتوني أنا رقية أنا رقية. نعز العالم الإسلامي ومراجعنا العظام بذكرى شهادة مولاتي السيدة رقية سلام الله عليها. سألنا المولى عز وجل أن يمن علينا وعليكم الصحة والعافية، وأن يجعلنا من الموالين ومن الخدام وخدام آل البيت الكرام بفضل وببركة الصلاة على سيدنا ونبينا محمد وآل محمد. تتمنى الحسين إذا شافت خطر صاحت يا عباس يا عباس.